شو؟ مبين السهرة عمراني اليوم. اي والله السهرة عمرانة. انت جبت المصاري معك؟ جبتهم معي، بس انا شو بيضمن لي انك ما تروحي تفسدي علي؟ ايوه شو بيضمن لك؟ تعال تعال اقول لك شو بيضمن لك. هو حقيقة بدك ضمان، بس أنا عندي ما في ضمان، وأنت مجبور إنك تدفع يا شطور. الله لا يوفقك، شو بنت حرام. بس ما تكون مفكر حالك جايبه من بيت أبوك أو من عرق جبينك يا شاطر. روحي الله لا يسامحك. الله يخلي لي اياك يا هنداوي، الله ييسر امرك يا هنداوي. انا بس بدي اعرف، انا لولا غيابك عني شو كان صار فيني يا هنداوي؟ سمورة شو صار بالاكل؟ والله جعت. خسى الجوع يا عمري. ناوليني ناوليني هالسيخات. تفضلي دوقي لي هاللحمات. والله شي ظريف. ان شاء الله صحة وهنا. يلا يلا سمورة.